بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الشاعر عيد هاشم الخطاري من بيت ثقافة نقادة في أمسية شعرية، قصيدة مهداة إلى أخي المرحوم صدقي عبد الله عبد الحكم بعنوان دموع. قد مرت الأعوام عام تلو عام، لم يبق من أشلائك غير الحطام، وما زال يؤلمني فراقك كل يوم، ما زال جسدي يرتعد في يوم ذكراك الخضم. اليوم ترحل صورتك لكن طيفك قد يعم، فاجأتني بالموت دون تمهل، ورحلت عني دون أن تعرف ندم، وتركتني أشكو المتاعب كلها، قد زاد في جسد السقم. يا ليته حلم يروح وينجلي، ما عاد يحملني القدم. تركت بي الأيام كل وجيعة، وفجيعة كانت نقم. قد قلت أنك سوف تهديني الورود، ونحطم اليوم السلاسل والقيود، فظللت أنتظر الوعود ولم تجد. أنا ما ألفتك كاذبا، فلماذا أنت لم تعد؟ قد قلت أنك لن يطول بك السفر، لا بد أن نقتات كل عشائنا، وسيحلو في الليل السمر. فخدعتني يا أيها البدر المنير بأوجه، وتركت لي مر السهر. أنت الذي شرف التراب بدفنه، فسبقتنا طال السفر. ناديت رحلك كي يجيب مطيتي، ناديت رحلك كي يجيب مطيتي، فأجبتني. أنا بين أكوام التراب يضمني، جاء القدر. أنا ها هنا بين الأرائك يا رفيقي هائم، يتدلى من فوق الثمر، وأشم رائحة الزهور كريمة، وتراني أسبح في النهر. يا أيها الخل العزيز تمهلا واصبر، فكم من فاقد لخليله جزع وصبر. حورية كان الزواج ما أرخص اليوم المهر، والخمر والعسل المصفى أحتسي، ما أعذب اليوم الخمر. ويطوف ولدان بجانب غرفتي، وأريكتي فرش خضر، والوجه يبرق في الصباح وفي المساء، وكأنه ضاه القمر. وجواري الصحب الكريم جميعهم، ويظلنا ورق الشجر، وتراني أرقص ضاحكا مستبشرا. مزمار داود يداعب مسمعي، ما أجمل اليوم الزمر. لا تقلقوا إني هنا بجوار رب قد غفر، بجوار رب قد غفر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.